عايزه ابدا حدوته جديده ما بقاش انا اللي فيها وحش. انت ما فيكيش حاجه غلط زي الفل. بحس انه دلوقتي بقيت ببص على الحاجات بطريقه مختلفه شويه. وانت ليه بقى مش عايز تتجوز زيزي؟ انا بحبك. هو انت قلت ايه؟ هو انا بحبك اوكي، بس انا مش عايزه احبك. خلي بالك من زيزي الليلة السابعة مساء على NBC مصر. It's true.